لك الملك لا شريك لك لبيك. ممتاز مرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العليم الخبير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون، وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس، إلا في كتاب مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله، يعلم السر وأخفى، لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، وصفه الله بقوله: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا حجاج بيت الله ويا أيها المسلمون في كل مكان، اتقوا الله تعالى، اتقوا الله تعالى تنالوا الفوز والنجاة والسعادة دنيا وآخرة. قال الله تعالى: ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. وقال تعالى: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وقال: واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وكيف لا نتقي الله ولا نفرده بالعبادة وهو النافع الضار؟ قال الله جل وعلا: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وقال رابطا بين التقوى والتعلم: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. وإن من تقوى الله أن نكون مستجيبين لما دعا إليه من التوحيد بإفراده بالعبادة، وعدم صرف شيء من العبادات لغيره جل وعلا كائنا من كان. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وهذه هي دعوة جميع الأنبياء، كما قال إبراهيم عليه السلام لقومه: اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ولقد أنزل الله الكتب وبعث الله الأنبياء والرسل معلمين لأممهم داعين إلى التوحيد وإفراد الله بالعبادة. فكان كل نبي من الأنبياء يقول لقومه: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فكان من المتقرر أن هذا التوحيد بإفراد الله بالعبادة هو معنى شهادة أن لا إله إلا الله. قال الله عز وجل: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر